اليوم ان شاء الله غادي نبارطاجي معكم جهة تافيلالت. اليوم غادي تشوفوا معايا الجهة كيفاش دايرة، المناظر كيفاش دايرة، surtout ديال الصحراء المغربية. دابا اللي من مورايا هي الواحه ديال زيز اللي كاينه بالضبط في الجوايه ديال مدينة الرشيديه. vraiment واحد الاجواء اللي هي رائعة، واحد الجو اللي هو مبدل par rapport لداكشي اللي كنعرفو، لداكشي اللي كنشوفو ديما. Vraiment انا فرحانة فرحانة بزاف بزاف حيت انا هنايا. الدنيا عامرة، الناس كيستمتعوا بهاد المناظر هادو، وخليكم معايا باش تشوفوا منطقة الريساني. aussi غادي نشوفوا تما معروفة بواحد الاكلة اللي سميتها المدفونه، aussi غنمشيو للمرزوقه. خليكم معايا باش نكتشفوا ensemble هاد المنطقة. المهم دابا غادي نشارك معاكم باش معروفة هاد المنطقة هادي، و surtout la partie ديال الاحجار، ياك؟ هو السيد اللي كان ها هو السيد غيطرح لينا. التمر. اييه. هذه هي اكبر واحد نتاع التمر. اييه. واحد زيز. اه. ومعروف عاوتاني بهادشي ديال المستحدثات. اييه. بحال هادو des escargots. اه. Des escargots هادو سميتهم des ammonites. اييه، شحال دابا في عمرهم هادو؟ 150 مليون سنة. اه. هادو عاوتاني حتى هما des ammonites، واحد ال type اخرى ديال les ammonites. اه. وهادو غنوريك كبيرين، ثلاثية الفصوص. هادي شنو هي هادي؟ هي بحال هادي كبيرة. هادي شي حشرة ولا حيوان؟ كانت ديما كانت هذيك. ديما داخل 25 مليون سنة. وي وي وي، وباش كتعرفوا هاد العمر هذا؟ كان des géologues. هما اللي كيعرفوا هاد؟ في الاول كاع شكون كل هاد الحجرة. كتقول هادي راه غير حجره وصافي. اييه، ما كنعرفوش كاع باش شنو هاد. هادو sont des calamars. هادو des calamars. Calamars. إيه، شوف سبحان الله العظيم، شوف. وهاد الرخام جهة ارفود. اي، في الجوا ديال ارفود، اي. ديك des grands cailles. تلقى واحد سميتو كبار. حجرات كبار وفيهم مرسوم فيهم هذا. كاينين في بلاصة، كاين تما بحال شكل الديناصورات وداك الشيء، واحد البلاصة تما لا؟ راه كان واحد البلاصة نيت فين راه كاين. وكاين حتى واحد بحال شكل les compresseurs باش سميتو باش. اي هي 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 اه اه. Les lavabos، شحال من حوايج تيتصاوبوا. اه، تبارك الله. بحال عاوتاني انت. مزيان، تبارك الله، هادشي مزيان. فهمتي، هادو ثلاثية الفصوص. ثلاثية الفصوص هادو، ها هي. هما كيكونوا في حجر هادشي. حجره بحال بيضاء. وكيحلوا عليها. ياك. شفتيها؟ إيه. هادي دابا مع الوقت تخبعت تما وتزاد عليها الحجر وتحجرت تما ولا حجر. سبحان الله العظيم. حتى كيحلوا عليها وكيلقاوها، ما كيلقاوها هي ولا حيدت عليها داك الحجر كامل، ها هي كي كتكون دابا. شتيها؟ هادي بحال هادي ماتت محلولة، شوفي هادي. هادي ماتت وهي مكمشه، ماتت مكمشة. مجموعة. ها هي راه مدورة على راسها. سبحان الله العظيم. هاي هاي. شوف هادي. سامو ميكوي. هادو السنان ديال القرش. سامو ميكوي. سنان القرش. On dit سانيو. هادو بحال des porte-clés، شتي؟ هادو des escargots. سانيو. شوف انا خديت وحده درتها، شوف هادي زوينة. نشوف، زوينة هادي. Porte-clés. غديرها في السالون ديالك. زوينة، عجبتني هادي، راه حقيقية، كبر منك. لا العمر. صراحة الاجواء زوينة بزاف، هادشي زوين وغزال، الواحد يجي يكتشف البلاد ديالو، ماشي يبقى غير في المناطق اللي هما ساحليه، يجي يشوف حتى le désert، يجي يشوف هاد المناظر هادو. صراحة الجو رائع وغزال، هانتوما كيف ما كتشوفوا الواحد يكتشف المغرب كامل. المهم حنا دابا حبسنا في واحد البلاصة، كانت شحال هادي بازار، mais دابا je pense ردوها قهوة، صراحة dommage. هانتوما كيفاش كتشوفوا فيها جليسه زوينة، ومن الجهة الاخرى كاين واحد الديناصور. هانتوما كيف ما كتشوفوا صراحة منظر رائع. انا دابا طلعت للفوق. شوفوا لي المنظر كيفاش داير. انا غنرجع باللور باش تشوفوا المنظر كيفاش داير. Vraiment غزال. هانتوما شوفوا الجبال الساطعه. عندي مع اللغة العربية، المهم ما تضحكوش عليا. هانتوما المهم هذا واحد البلاصة، واحد السطح هنايا دايرينو في هذا الكافيه شحال هادي. المهم سولنا واحد الدري قال لينا comme quoi راه كان c'est vrai بازار. وشحال هادي انا je pense في 2016 انا منين جيت لهنايا كان c'est vrai que كان بازار، mais حيدوه ça fait longtemps. هانتوما كيف ما كتشوفوا منظر رائع رائع جدا. عرفتي واحد الجو ما نعاودش ليكم، غزال غزال غزال. نتوما شتي كيفاش هنا داير المعمار عندهم، كيبنيو بالطين بالحجر، وسبحان الله الديور ديالهم ما كيكونوش باردين في البرد وما كيكونوش سخانين في الصهد. المهم غزالين. هذه التكبيله ديال الواحه اللي قبايله صورت لكم فيها، لحقاش الواحه ديال جيز كتبدا من الرشيديه وهي هابطة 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 حتى لمدينة الريساني. حنا دابا جينا لواحد القهوة هنايا في الريساني، كوموندينا المدفونه وجينا ليها لقيناها خاوية، مع دابا مازال ما دخل ال touristes لحقاش مازال ما قرب راس العام راكم عارفين. المهم فيها داكشي vraiment traditionnel modeste، يعني كتحسي براسك جالسة في واحد البلاصة اللي هي تقليدية عادية، يعني ماشي بحال داكشي اللي مولفين. Vraiment واحد المنظر اللي هو غزال غزال غزال. انا نوريكم كيفاش دايرة القهوة. ها نتوما مازال عندهم هذاك الشيء ديال شحال هادي، les vases شحال هادي ملصقين في الحيوط هذوك ديال الخيمات، عرفتو هما دوك الخيمات traditionnelles اللي كنعرفو. ها نتوما شتي كيفاش ملصقينهم في الحيوط وراها خاوية، كاينين غير حنايا. Je sais pas واش حيت يلا غادي يجيو الناس يتغداو ولا pour le moment زعما ما كاينش touristes بزاف، puisque هاد البلايص هادو راكم عارفين المغاربة ما كيجيوش ليهم، كيجي ليهم غير البراني هو اللي كيجي ليهم. المهم صراحة زوينة، فيها واحد الجليسه زوينة ورائعة. الواحد اللي بغى يجي يشوف هاد البلايص هادو ويشجع السياحة ديال بلادو، صراحة هاد البلايص هادو اولى من بلايص اخرين. دابا لقيتو جبنا المدفونه، شوفوا كيفاش دايرة تبارك الله، عامرة باللحم واللوز والبيض وراكم عارفين. ها انتم جليسه رائعة بلديه تقليدية ما نعاودش ليكم. حنا دابا دخلنا للضريح ديال مولاي علي الشريف في الريساني. راكم عارفين من بين الملوك ديال المغرب، كاين واحد الهدوء ما يمكنش. نشوفوا غير الاجواء كيفاش دايرة، صراحة هادشي رائع رائع. انا ندور لكم الكاميرا، ها نتوما الهدوء والسكينة. المهم حنا دابا راحنا دخلنا، حلوة لينا. هانتوما كيف ما كتشوفوه من الداخل بحال كيف ما برا. ايوا انا pour le moment je peux pas entrer. هانتوما كيفاش داير، هما راهم دخلوا. هانتوما كيفاش داير من الداخل مولاي علي الشريف. المهم راه كاينه واحد البيت من الجهة الاخرى. المهم حنا دابا رحنا مازالين كندورو كنشوفو شنو كاين. كاين هنا شي بيبان، كاين هنا واحد اللوحة ما نعرف شنو فيها. شنو هذاك؟ الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله. ما عرفتش صراحة. الصلاة والسلام على رسول الله الجليل، صعيب تقرا. مولاي المهدي مولانا الراشي. المهم عبد الرحمن مولانا الهاشمي. وشنو كيقولوا هادو؟ واش ما فهمتش. ما نعرف. شوفي هنا شي تواريخ. 138 لا 1385 هجريات. Je pense هذه الشجرة ديالهم ولا شي حاجة بحال هكا. المهم حنا دابا دخلنا للسوق ديال الريساني، جالسين كنشوفوا هادشي ديال النحاس traditionnel vraiment غزال. انا نوريكم، ها انتم. غير صراحة dommage ما لقيناش مول المحل. ها انتم كيف ما كتشوفوا، المهم داكشي رائع زوين. المهم داكشي رائع زوين. خليكم معايا باش تشوفوا شنو كاين en général هنايا تقليدي. المهم حنا رحنا en famille، ولكن peut-être que السوق سد تقريبا كامل. حنا دابا غاديين، راكم عارفين هنايا يدوز triporteur، يدوز اي حاجة هنايا تدوز. المهم انتم كيف ما كتشوفوا. هاد الكبار هادو لو ثمنه ياك. هذا بشحال هذا داير هذا الكحل هذا؟ هذاك 80 درهم. 80. هادو دايرين 120 درهم. راه الغلا مغليين شوية. هادو كيكون ثمنهم. لا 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 بزاف، لا بزاف. يلاه يحفظك اخويا، الله يعاونكم، شكرا. امون الحاج الاخر. امون. هو حتى هنايا كاين النحاس. المهم داكشي قديم، وهذا هو normalement النحاس اللي كيكون مزيان، هو هذاك اللي كيكون قديم. اما هذا الجديد vraiment ما كتكونش واحد la bonne qualité. شو هاد البراد هادو ديال النحاس شتي كي دايرين، ولكن راه ما مزيانش je pense طيب في النحاس. لا لا ماما لا. المهم ها نتوما هادشي traditionnel زوين. شحال هادي؟ ماما من عشاق النحاس ضروري تشوف شي حاجة وتعجبها. ها نتوما نشوفوا شنو غيقول ليها. هادو ما عقلتي عليهم، هادو كانوا عند جدي. هاد البابور، هاد الهدف ديالو. خاصنا باغي نديها هادو، خاص تمشي غير كيكونوا عاليين. هذا راه يكون غالي ماما، كبير. خاص يدير 5000. كيفاش جاوك الاجواء هنا؟ كيفاش شفتك؟ اجواء جميلة و calme والناس. شكرا للاختك. والناس بسيطين. ولكن شوية راك عارف. شوية شنو؟ كيسحب لهم حنا كور شي مرات. المهم جينا لهاد العشاب هذا كاين هنايا، عنده كاع العشوب اللي تقدروا زعما تقلبوا عليهم كاينين هنايا. وزيد ديال داكشي ديال التجميل الطبيعي كاين بحالاش؟ ديال لبان الذكر من الصحراوي الاصلية الحرة. كاين بحال داكشي ديال les gommages الطبيعيين ال bio naturel، كاين تيصوب البلدي naturel. هذا بلبان الذكر، شنو الفرق بيناتهم هذا دابا؟ نوريك ال deuxième. لا لا دابا قولها الفرق. قول لي دابا الفرق باش نعرف. باللبان الذكر الاصلي، اللبان ديال الذكر. ايوا الجسم. شرح لينا، شرح لينا. راه سي كيقرا في الرباط. لا قال لك في الرباط كيقرا. ماشي صعيب باش تفهم هادشي. هذه من الصحراوية، هذيك خاصها. هذا اللبان الذكر. راه اللبان الذكر الاصلي تما مع مصطفى، عطية ليا دقيقة. هذا دابا شنو كيدير وهذا شنو كيدير؟ الجسم يعني كيريح الجسم، كيصفي الجسم، يعني هذا تصفية الجسم. les gommages كاين الصحراوي الاصلية، وكاين عاوتاني داكشي ديال بحال داكشي ديال les crèmes ديال الجسم، وكاين les gommages الشعر، كاين ديال الجسم، كاين ديال اللحم. سير بقيت غادي معاك فيه ما غاديش تسالي، غتبقى غير تشرح. ولا وحده ولا شصار. عطيني انا هذا. واخا مرحبا الحاجة. عجبك انت هذاك؟ وشي حاجة مزيانه تهلا في الحاجة. مزيان. شوف حنا ما كنشوفوش بنادم، حنا ما كنشوفوش الفلوس، نمشيو نوليو 12. كاينه هذه، كاينه هذه، كاينه هذه. اختار تكون فيها première لحظة وبزاف. دابا هما فيهم les couleurs، ولكن واش من الاحسن خدي نيت هذيك الزرقاء. شكون فيهم دابا اللي ترتاح ليها؟ بلاتي. وضعت ايه خصني نمرت هادشي باش تعرف. هادي ارتحت ليها انا، هادي الطوبه ولا لا؟ شتي هيك صبر. ياك هادي هادي كتصبغ هادي. شوفي شتي هادي انا اللي لا هادي كتصبغ هادي ماشي نيله. ها اللي ارتحت ليها انا هادي. هادي صباغه هادي. ندير لها هكا شوف واش تغبر، حيت النيله ما خصهاش. راه شوف النيله ما خصهاش شنو هادو؟ تصبغ لك le corps ديالك. راه هادي ال vraie. قلت كان هادي هي ال vraie ما كنت. لا ولكن هكا شوف كي كتصبغ ما هكا كدير. كتحيدش. مع الكيس كتحيد. هادي مع الكيس. مع الماء والكيس راه ما يمكنش كتحيد. هادي الا طلتيني بغيت تحيدها. انا هادي اللي قلت لك انا شفت هادي هزاها واحد سيديتها من الصحراء بحال هادي، ولكن كاملين زورق. هادي اللي شفتها انا في الحمام. ولكن هادي تحيدت ليا انا، هادي شوف تحيدت. الفرق ما بين الالوان شوف. هادي قلت لك انا ديني تغير. ياك. شوف الفرق ما بين الالوان شوف. بس انا غادي نرجع عنده، انا غنرجع عنده ونقول له راه الا ما دخلتش الجدره ما كاينه والو. هادي اللي قلت لك. خلي بالك نجيب برمن. شوف الفرق بيناتهم. شوف غير صباع يعطوك الخبر. هي الزرقاء هي. شوف هادي شوف هادي. حتى هو راه خصو تبقى تجي عنده. دابا هو واخا غادي يبيع لك وكيقول لك اجي رجعي عندي. انا كنخليك انا كنخلي لها انا تعبان. بشحال هادي دايرة؟ بشحال انت شوف انا يلاه درت دابا في صباعي. شوفها هذيك راه بالكراموس، هذه راه رخيصة. شوفي ندير اللي بغيتي. هذه هي الاصلية. هذه راه ديال الحيوط. ولكن هذه كتسبق الحيوطه. هذه باش عرفتيها اصلية هذه؟ انا كنمشي نجيبها بلاصتي انا. لا oui، ولكن باش عرفتيها اصلية زعما الفرق بيناتهم. شني طابو في ديك الصحراء الي ماشينا. ومناش كيجيبوها؟ مناش كيصنعوها؟ كتكون موريتان كاين واحد الثوب. الثوب كيولي بحال هكا واحد. احسن راه كدير لها هكا كيولي رطب. احسن. ما فهمتش انا هادشي. كاين واحد الثوب كيبيع فصلو. شحال واصل؟ شحال واصل؟ داك الثوب كتقطع ب 400. شحال واصل ما عرفتيش. علاش ولات عرفتي شحال واصل؟ ما عرفتيش شحال واصل. انا قلت غادي تلف لك دماغك 15000 درهم. ياك 400 ونص. و15 درهم والصحراويه فيه. عرفتي كنتي عزيت ولا بيض اكثر منك. داك اللون ديالك. ايوا نيت راه حنا حتى حنا باغيين نبيضو. لا بالك هكا خصني كنت كتقلبي على المزاح. راه كيبلقى الهز بلقية حنا كنقولها غير شوية شوية بقى. لا يا شوف محمد لا يزيدك ساعة لا يزيدك ساعة بارك عليك. لا وليتي بلقى شوفي تضربي في كتف راسك ياك ما نبقاش نبان. هذيك صافي ندي هادي ياك. شحال ندي فيها؟ انا ما عرفتش. قولي له شوفي قياسك ندي 10. قولي له هاد الحجرة شحال ساويه هادي ولا هادي؟ واو كبيرة غادي ديك راه باش نمسحها قال باش تولي اكثر ما راني بيض زيدني انا. هذيك الحجرة بشحال كدير هذيك الطوبه؟ شحال داكشي اللي فيها؟ شحال فيها؟ يلا واش شحال الكراموس ديالها؟ شوف اللي شحال الكراموس. شحال في هذيك الكراموس شنو كيقولوا بعدا؟ انت اللي قلت الكراموس. الكراموس ديال من؟ الهضرة ديال من؟ ديال والله ما عرفتش. اسباني ولا شنو؟ الكراموس هي ديال حنا ديال الشمال ويدير فيه شمالية. فهمتي؟ انا كنهضر كراموس. ايوا راه اسبانيوليه هذيك. كراموس. ايوا داك الشيء خصو السبليونيه قال لك. قول لها قول لها شحال ديك الطوبه تما؟ شوف انت. لا ما درتهاش ما ولا تحيد. صابون البلدي شحال غتدي؟ شنو صابون البلدي؟ غادي ندي عادي غير العادي ما كاين العبار. كان العبار حيت كان جربي هذيك وردي عليا. هي لا عطات العبار عرفتي علاش؟ هي بغات تخلطها مع الحنة ومع النيره. حتى هذه العبار بالصفا. ديري كاملة هذه. تجرب هذاك. قالت عبر هذيك الطوبه شحال فيها وقول لها. لقيتها هذا. 50 درهم الطوبه الكبيرة. 50 درهم لا بزاف. بزاف عطاها غير. دير لي غير 20 ولا 25 maximum. ندير لها البركة. الحساب هي زراق. شوفي دابا انت. لا دابا عاود حيدي. شوفي دابا انت ما سديش الصابون الجديد الطاس على حسب واش تخلطيها مع النيره ولا لا نقدر مرة ندير هكا مرة ندير هكا. ودي بحال هذا زوين. هذا انا شفتو كيدير. هذا بشحال قلتي داير؟ هذا 10 دراهم. 10 دراهم. ما ديها نشوف. هذاك راه غير النوع ديالو. فهمتي؟ لا هذا قلتي كيجبد البشرة يعني كيصغر. صابون البلدي هذا. لا مش هذا، ماشي هذا. لا قلتي باللبان. اللبان هذاك بالصابون البلدي يعني كيتخدم كيتخدم بالصابون. هو عطاه بحال هذا، هذا ماشي هو هذا. خبر باين حداك. انا وراك باش راني domaine. خاصهم ديك ال domaine. انت ها واحد اخر، ها واحد الماركة اخرى. لا قالت لا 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 نعطيها غير بحال هذا. فتح هذيك ربما باش عرفت شنو الفرق. هذا انا لقيت لك الجو. عطية هذا. قالت الوالدة هذاك الحاجة صافي عطيها هذاك. نشوف. باللبان الذكر. الا ما كانش صافي. علاه ما يكون. ها هو. ما كانش يبغيك في غير ندرو. والله يخطيك اولدي. صافي هادشي اللي بغيتي جاك معقول. صافي هادشي اللي كاين. والصابون البلدي درتي، دير لي واحد 5 دراهم. انا درتو. درت شحال درتي في الصابون البلدي؟ صافي بارك الله يعطيك الخير. شنو واحد اخر بغيتي؟ شي باش بغيتي؟ لا صافي غير هادشي اللي كاين. ما بغيتي زيوت ما بغيتي. صوفي لا لا صافي. بغيتي تسوي شي حاجة اخرى، سوي شي حاجة اخرى، ما قضية شحال. عندك شي حاجة كتمشي المهم شي حاجة نبيت المن. الشعر كيطيح ولا كيخفف؟ كيطيح وكيخفف بجوج. وري له البلاصة، وري له البلاصة. هاد البلايص هادو عندي ولا كيطيح لي منهم الشعر. OK مرحبا. راه مصطفى هذيك اللي الدكتور ديالنا domaine داك الشريف راه ما دخلناش باب النية، غنمشيو بحالنا نخوي القدس. راه قرايه داك، راه قرايه. شوف زيوت الحشيش ما تعطيهمش ليا. فهمت عندك، راه كاين نروح الزيت ديال الحليب نعطيك. لا ما بغيتش. بغينا الحشيش. ايوا الله ودات تبوخي في بالله. غنقول لك وانت الله يرحم بابا حفظك لينا ديك ودات. بغيناها بغيناها. هاك ما هذا نطرحنا هذا مقطع. ولكن ماشي الحشيش. لا لا ديال 10 زيوت. هي عرفناها ولكن ما يكونش فيها الحشيش. ما كايناش الحشيش. لان هي كتدوخ. اركان، السمسم، الخروه، جاني القمح، الصبار. شم قرايه شوف شنو تسمى. انا كنشوفها. في حتى الحشيش فيها اركان، اللوز، العدس، السمسم، الخروع، جاني القمح، الصبار، نوار الشمس. شنو الجرجير هذا؟ هو داك البسباسي. قول الجزر شنو هو؟ عشبه. الكوك والحبه السوداء. صافي اليونس عندهم مع الحبة السوداء. صافي هذاك انا قلت لك واحد راه واحد اللقاء واحد اللعيبة كاع انا صافي صافي. اي ضحكت هذا. انا عندي رباط. شنو هي الحبة السوداء؟ لا هي هذه سميتها. كاين الحبة السوداء وهذه الرقيقة ديال كتكون مجهده. ديال شنو كيديروا بها جميع الامراض. كتخلطها مع العسل الحرة، تخلطها عادي. درتي لنا هذيك شحال من حاجة فيها. حنا كنحكروا بحال هادشي. كيكون عندك في الدار كتلوحها، كتقول انت اش بغيت ندير بيه. غنمشي لحل المرزوق شدي. مرزوق باقي لك الحل. لا واخا راه بغاو. حنا تابعنا الطريق. تابعنا سير. خاصنا نمشيو، بغا نمشيو. شديتينا يا الشريف. حتى حتى العشية كيجي البرد. سيروا سيروا نمشي. نوض اولدي ما كيمشي الوقت. مجهده الاخرى. تبنلت. عندك تبنجنا وحنا شادين الطريق اولدي. شدي بزيارة هنا بيا اخرى الزرقاء ما تمنعش. قلت لك الصباح وانا نشم مازال ما تسرح ليني فيه. هذه راه مجهده على ديك اللي عطانا قبيل. انا ما كنقدش انا على العشوب كندوخ. سبحان الله ما كنقدش على العشوب كتجيني الدوخ. دابا شادين الطريق المرزوقه. هانتوما كيف ما كتشوفوا الصحراء من هنا والصحراء من هنا والصحراء من هنا. فيما درتو كتلقاو التراب والحجر. المهم راه ما بقالنا والو نوصلوا لها. المهم حنا دابا رحنا في مرزوقه، جينا باش نلعبوا ال quad. هاد الكاميرا هادي ديما ما كتبقاش تتبعني. المهم جينا باش نلعبوا ال quad. المهم puisque انا ضراني شوية هاد les côtelettes هادو اللي عندي، du coup c'est pas possible انني باش نسوق واحد. du coup اختاريت انني نسوق مع زوجي العزيز. المهم حنا غناخدو بجوج quad. انا نوريكم البلاصة فين خديناه. هانتوما دابا راه كيوجدوا لينا. المهم هذه هي البلاصة. هانتوما مرزوقه pardon. راه الرملة ليها كتبان كيف ما كتشوفوا راه ليه. المهم عرفتوا راه الرملة ما يمكنش، راه بزاف بزاف بزاف. mais جايين نعيشوا هاد التجربة هادي. هانتوما المهم خليكم معايا. منين نركبوا في ال quad ونجربوا ensemble كيفاش داير، لحقاش انا كنت déjà جربته في اكادير et ماشي بحال فهمتي كتسوقوا في الحجار et cetera، c'est pas la même chose ملي كتسوقوا في الرملة. يعني كتكون واحد l'expérience اللي هي différente، واحد l'expérience pardon اللي هي différente par rapport في الرملة bien sûr. Du coup on a choisi باش نديرو هاد المرة في الرملة et précisément من مرزوقه. المهم حنا دابا راه غادي نجربو نديرو directement من الرملة. راه vraiment كنحس براسي ثقيل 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 ديال بصح. كيف بامور مشاريع، ولكن l'embrayage راه كاين اللي تحت، الا بغيت تدوز تتورك عليه تدوز عاد تطلقو. بلاتي. دابا داخلين الصحراء المغربية، هذاك اللي قدامنا هو le guide. Je sais pas واش كتسمعوني ولا لا. هادي la deux ماشي la deuxième fois، la énième fois كنسال الميكرو. صراحة كنصحكم تجيو ديروا هاد التجربة هادي رائعة، من فوق كتبان الرمال ذهبية. واو. وحاول عاوتاني باش نقول لك هادوك حاول ما تدوسش عليهم، راه خايبين ديالهم وتيهزوا المخ تيهزوا. هادي لا باشامو، يعني حيت نقول لك راه هكا راه كاينه الهبطه. واو على هبطة. On est sûr. Oh my god, on est sûr. Oh my god. عندك كاينه الهبطه. كيف هاد الهبطة اللي غنحسو فيها؟ بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. الله عليك، والله داكشي لا غزال. ايوا ضروري راه 10 سنين ديال الحرفة. تبارك الله عليك. يوتيوب راه 10 سنين راه ضربت التمر عند عباد الله. راه ولكن ديتي الحرفة تبارك الله عليك. c'est normal، راه 10 سنين 8 سنين ديال عند عباد الله، حتى عند عباد الله. تما راه غاديين ها شوف ها الاخرين كل واحد بسميتو، وعاوتاني كل واحد باش ال camp ديالو. يا هنا راه دولة هاد les jeunes هنا راه تيدوزو من la Grande Dune راه 40 كيلومتر مورا هاد الجبل، ولكن راه كاينين les postes militaires marocains. راه en face يرفد هذا الجبل كحل تحت كاين شي حاجة بيضاء poste militaire. هادشي بزاف انا مزيانه كيبقى تتبع كيقول لك منين تمشي منين تدوز منين. انا في الاول قلت بلا ما نلبس le manteau ديالي، لحقاش قلت peut-être que ما كاينش puisque كاينه الشمس. Mais par contre par la suite منين هبط وبقينا غاديين vraiment كاين واحد المود ديال البرد impossible impossible. المهم حنا دابا مازال في l'activité ديال ال quad. صراحة رائعة. كتهبط عرفتي كتطلع حتى الجبل الفوق يطوات oh my god داتني الريح وكتعاود تهبط. صراحة تجربه رائعة وكيشرح. Vraiment كيشرح ليكم شنو كاين في هاد المنطقة هادي، la partie militaire، la partie ديال les villages اللي كاينين هنا، الناس اللي ساكنين هنا اولا هادوك الناس الرحال يعني فين كاينين et cetera. Vraiment واحد البلاصة اللي هي غزاله، كنصح انه زعما الناس يجيو يكتشفوا هاد البلايص هادو، يعني كيستاهلوا. يعني تشوف المغرب، سواء تشوف البحور ديالو، تشوف الطبيعة ديالو، تشوف البلدان ديالو، وعلاش لا ما تشوفش حتى الصحراء المغربية كيفاش دايره، كيفاش الناس هنا كيعيشوا، aussi تجرب les activités ديالهم. Les activités ديالهم، انا طالعه في واحد الجبل حتى نوريكم فين انا طالعه في واحد الجبل، راني مرتاحة زعما مرتاحه. المهم جربوا حتى les activités اللي كيداروا في الصحراء، لحقاش انا déjà كيما قلت لكم جربت les quads في مراكش، mais vraiment ça rien à voir مع les quads من وسط من الرمله، من وسط، pardon، من وسط الرمله، لحقاش هنا كتحس vraiment انك كدير هاد l'activité. Par contre تما كتبقى تسوق غير بالحجر، ما كتحسش براسك انك كدير la vraie activité. داكشي علاش انا كنصحكم تجيو ديروها. المهم هادي راه ما pub ما والو، انا غير عجبتني l'activité وبغيت نبارطاجيها معاكم. المهم انا تشوفوا نتوما، المهم تشوفوا انا فين كاينه دابا. المهم ها نتوما شفتوا كيفاش دايرين الجبال، oh my God، شفتوا؟ ها نتوما les quads فين كاينين لهيه، وها نتوما هكا كيكونوا بحال هكا جبال هابطين طالعين et cetera. يعني هادشي كامل كثبان رمليه ومشكلين جبال، يعني تصور انه جبل من الرملة. Vraiment واحد الجو اللي هو رائع. الشميشه راه كاينه قدامنا directement، وهو راه فيه كيشرح الزوج الكريم، كيشرح له شنو كاين هنايا et cetera. راكم عارفين حنا العيالات ما عندناش بزاف مع هاد الهضرة هادي، بصراحة تبارك الله عليه، يعني فاهم شنو كاين فولد المنطقه. المهم حنا دابا هنا كاينه فواحد الجبل هنايا، طلعنا له بال quad et par la suite bien sûr que غنرجعو بال quad، mais vraiment c'est difficile انك تطلع برجليك. المهم هادشي رائع رائع جدا. يلا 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 يلا. برافو مني وصلتي، برافو راجل. انا ما نديرهاش الا بحال هكا. ضروري. حط رجليك فوقه. صافي غير السويد يلا. ماما يا ماما وطلعوا دابا يلا. يا ودي يا ماما يا ماما. ها بشوية عليك. غير بشوية ما تزيريش راسك، غير وحده وحده دقه دقه، ولكن سيري تبعي la trace. تبعي la trace ديال رجليا. هي ما توقفيش، ما تقدريش توقفيه، ما تقدريش توقفيه وتسلقيه. شوف ديري هنا اللي صغيرة. صافي مزيان. صافي روح. جيب le snow وجي اطلعي انت بوحدك. قدر نزل، لا جيبي نزل عليك هادي وطلعي انت بعدا سلكي راسك. يلا زين. عندك شو عمرتها بالرمله. بالك اجي لهنا الا بغيت تفيلمي، اجي لهنا خليها عليك. حفصة راه كيف واحد البلاصة كي الريح راه كيجيب عليك الرملة. ضروري راه جات للصحراء. طلعي ولا نزلي؟ ونزلي. واش من نيتك؟ ها وجه. راه شد ليه اليد، شد. غمض عينيك. الصحراء هي هادي، الصحراء هي هادي. اش من activité؟ حنا دابا دايزين حدا واحد l'activité ديال الجمال. ها نتوما كيف ما كتشوفوا، صراحة ما قررناش حنا نديروها، الا كفانا الوقت غادي نديروها. المهم زوينة. ها نتوما كيف ما كتشوفوا، شفتوا مع غروب الشمس واحد الجو اللي هو رائع. صراحة جو رائع. ها نتوما الجبال هنايا جالسين نازلين، حنايا دايزين حداهم. كنا باغيين نديرو الجمال mais par contre puisque الشمس صافي مشات، يعني c'est pas possible، لحقاش درنا بزاف د الوقت في ال quad. صافي مرة اخرى ان شاء الله ونديرو هاد التجربة هادي. sinon هنايا ال vlog غادي يكون سالا. نتمنى انه يكون عجبكم وعجبتكم les activités اللي درنا، البلايص اللي مشينا شفنا، شنو كلينا et cetera. et ما تنساونيش bien sûr ب les commentaires ديالكم، ب les likes ديالكم، et aussi follow باش يبقى يوصلكم كل جديد ديالي. et نخليكم على خير. À la prochaine. Au revoir.